احنا المرة اللي فاتت شباب خدنا درس جغرافيا. تمام، خلصنا درس جغرافيا. ان شاء الله النهارده هناخد درس تاريخ، هنخلصوه كله تقريبا. تمام. هو في دش كتير، في حفظ كتير. بس هنراجعوه على قد ما نقدر علشان الناس تطلع منه فاهمة الدنيا تمام، وتكون حافظاه يعني. هنجري شوية عشان رمضان بيبقى وقته ضيق، والترم ده اساسا ايه صغير، عشان نلحق نحل امتحانات كتير. مش هنقصر في الشرح ولا اي حاجة، بس هنجري ايه شوية كده مع بعض، فالناس ايه تساعدني. تمام كده. هنقول بسم الله. حد يعرف حاجة عن ثورة يوليو، يوليو 52 23 يوليو؟ حد سمع عنها قبل كده؟ مم. حد سمع عن ثورة 23 يوليو 52؟ ايوه يا مس. تمام يا أحمد، ممكن تقولي تعرف عنها إيه؟ أي ال- حاجة. الاساس الاساسها جمال عبد الناصر. أه. اللي اعرفه اللي كان فيها ضباط ضباط عملوا حاجه اسمها ضباط الاحرار. تمام. تمام. تمام، زي ما أحمد قال كده. تمام، هنتكلم عن ثورة 23 يوليو. طبعا إحنا عارفين قبل ثورة 23 يوليو كانت مملكة، وكان بيحكمها ملك. تمام كده. فالضباط الأحرار أو السلام ال... عليكم. أيوة، مين بيتكلم؟ أنا روان يونس. ازيك يا روان؟ عاملة ايه؟ اتأخرتي ليه يا روان؟ الحمد لله. بس أنا كنت بحل الامتحان. تمام، بعتيه؟ يا بس معلش، أنا في حاجة مش فاهماها. اللي هو بيقول لي تمام. ما العلاقة دي، أنا مش فاهمة. لا تمام، اوكي، هشرحها لك. تمام. تمام كده. تمام. بعتيه بس؟ لا لسه. لا، طب ابعتيه عشان اشوفه وانا هشرحه لك. تمام. في حد كان عنده مشكلة في ما له تمام. علاقة يا شباب؟ لا يا مس. تمام، طيب انا ناخد يا مس. دلوقتي. تمام، لا مفيش مشكلة، هنشرحها. ناخده بس دلوقتي التاريخ، علشان انا حاطة الدرس كله في الحصة دي. وبعد كده ان شاء الله اللي عنده اي مشكلة انا تحت امرك، مفيش مشكلة بالنسبة لي. تمام كده، نخلصوا بس الحتة دي، نجروا حبة كده وان شاء الله هنراجعوا على الحاجة اللي مش فاهمينها. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم، ونتكلم عن ثورة يوليو سنة 1952. قبل الثورة كانت مملكة زي ما قلنا، بعد الثورة بقت جمهورية. طيب مين اللي قام بالثورة دي؟ هنتكلم بشكل عام قبل ما اشرح الدرس بالتفصيل، عشان حتى القصة تبقى عالقة في ذهنكم. كان عندنا مجموعة من الضباط الأحرار قرروا إن الشعب عايش في فساد واحتلال، فقرروا إن هم يشيلوا الملك ده ويخلوها جمهورية. فكانوا مجموعة من الضباط قاموا ان هم سيطروا على الاماكن المهمه في اسكندريه والقاهره، وخلوا الملك يسيب البلد ويمشي، وهم اللي مسكوا البلد بعد كده. تمام. لاسباب كتير بقى، هناخدوا اهدافها وهناخدوا ايه الحاجات اللي عملتها الثوره بعد كده، ويا ترى هي كانت حلوه ولا ما كانتش حلوه. تمام كده. فهنشوف الكلام ده بالتفصيل. المهم ان الملك مشي وابتدى يمسكها الضباط الاحرار او واحد منهم. تمام كده. فهنحكي دلوقتي بالتفصيل ايه اللي حصل. أول حاجة، ثورة 23 يوليو مين اللي قام بيها؟ قام بها تنظيم من الضباط الأحرار. يعني إيه ضباط أحرار؟ هم ضباط من الجيش المصري. يبقى عندي ثورة 23 يوليو، مين اللي قام بيها؟ تنظيم ضباط أحرار. طيب مين اللي أسس التنظيم ده؟ ضابط من الجيش المصري اسمه إيه؟ جمال عبد الناصر، وهو مسك مصر بعد كده. طبعا أول حد مسك مصر هو محمد نجيب. تمام كده. أول حد مسك مصر هو اللواء محمد نجيب، وده كان القائد العام للقوات المسلحة. تمام. يبقى عندي أول حاجة ثورة 23 يوليو، مين اللي قام بيها؟ ضباط أحرار. مين الضباط الأحرار دول؟ ضباط من الجيش المصري. مين اللي نظمها أو أسسها؟ هقول له جمال عبد الناصر. أهدافها بقى كانت إيه أهدافها؟ واحد، القضاء على الفساد. اتنين، تحرير مصر من الاحتلال البريطاني. تمام. وعندنا أسباب كتير، مش عايزة أخش في تفرعات عشان الدنيا ما تتلخبطش معاكم. زي مثلا حرب فلسطين وغيرها. دي من الأسباب الأساسية اللي خلت الضباط الأحرار يقوموا بالثورة دي. يبقى عندي أهداف الثورة: القضاء على الفساد، تحرير مصر من الاحتلال البريطاني. أحداثها: عندي يوم 23 يوليو الصبح الساعة 7:30، جه ضابط من جم الضباط الأحرار سيطروا على الأماكن المهمة فين؟ في القاهرة واسكندرية. وأهم الأماكن دي دار الإذاعة المصرية. طب ليه؟ اشمعنى دار الإذاعة المصرية؟ قال لك عشان يذيعوا بيان الثورة ويبلغوا الناس إن مصر، إن القاهرة، إن مصر كلها تحت إيد القوات المسلحة. تمام كده؟
يبقى اول حاجه كان صباحة امتى؟ صباح يوم 23 يوليو 52 الساعه 7:30 الصبح. الضباط الاحرار اتحركوا وسيطروا على مين؟ على القاهره واسكندريه. وفي القاهره سيطروا عليها بالكامل، وسيطروا على ايه كمان؟ على الاذاعه المصريه. ليه؟ عشان يتم اذاعه اول بيان للثوره بصوت مين بقى؟ محمد انور السادات. وده كان 7:30 الصبح. طب كان البيان بصوت انور السادات، لكن البيان كان باسم مين؟ باسم اللواء محمد نجيب اللي هو القائد العام للقوات المسلحه. واصبح اللواء محمد نجيب مسيطرا على جميع قيادات الجيش المصري. تمام كده؟ طيب. آه في ناس ما بعتتش الواجب على فكره. تمام، بعد كده تلتزموا بالواجب. الواجب مهم جدا يا شباب. ادم. ادم. ايوه يا ميس. ازيك يا ادم؟ ايه الاخبار؟ الحمد لله يا ميس. ثوره 23 يوليو مين اللي قام بيها؟ آه، ضباط الاحرار. تمام، الضباط الاحرار. فاطمه. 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 أيوة مس. ايه يا فاطمه، عامله ايه واخبارك ايه؟ الحمد لله. آه مين اللي اسس تنظيم الضباط الاحرار؟ جمال عبد الناصر. تمام، الله يفتح عليك. تمام، يوسف. بسرعه يا شباب شويه. يوسف. نعم يا مس. ازيك يا يوسف؟ ايه اخبارك؟ الحمد لله. تمام، ايه اهداف الثوره يا يوسف؟ القضاء على الفساد وتحرير مصر من الاحتلال البريطاني. تمام، قلنا احداث الثوره زي ما قلنا كانت 23 يوليو 52، كانت الصبح الساعه 7:30. اللي ذاع البيان محمد انور السادات، وكان باسم اللواء محمد نجيب. لازم تبقى عارف النقط دي. تمام. طب مطالب الثوره بقى بالنسبه للملك فاروق: واحد، ان الملك فاروق يتنازل على العرش لابنه فؤاد. كان ابنه فؤاد الثاني ده صغير، طفل، كان رضيع يعني. تاني حاجة مغادرة البلاد قبل الساعة 6 من مساء يوم 26. عطوله 3 أيام عشان يسيب البلد. يا ترى الملك فاروق وافق ولا لأ؟ أيوه وافق، وساب كمان البلد قبل الميعاد المحدد. ليه؟ عشان عارف إن الشعب والجيش بيكرهوه. تمام كده؟ هيجي يقول لي بما تفسر. وافق الملك فاروق على مغادرة البلاد هو وأسرته قبل الميعاد المحدد. ليه؟ لأنه أدرك إن الجيش والشعب بيكرهان حكمه. بالاضافه لايه بقى؟ لتخلي الانجليز عنه، او تخلي انجلترا عنه. تمام. احمد. حضرتك يا مس. هي احمد، ايه الاخبار؟ الحمد لله. تقدر تقولي مطالب الثوره من الملك فاروق؟ يتنازل عن العرش لابنه فؤاد، الله يفتح عليك. تمام. وهو كان طفل. تمام. ممكن ومغادرة البلاد معلش يا قبل احمد الساعة عشان 6 مساء. ووافق الملك فاروق على على مغادره البلاد. تمام يا احمد، انا بشكرك. حضرتك. نسال. شكرا يا احمد. ندى. مع حضرتك. ايه الاخبار يا ندى؟ عامله ايه؟ الحمد لله. بما تفسري وافق الملك فاروق على مغادره البلاد هو واسرته قبل الموعد المحدد. ليه؟ لأنه أدرك أن الجيش والشعب يكرهون حكمه. الله يفتح عليك. تمام. يبقى عندي الجزئيه دي يا شباب. قلنا اول حاجه اللي عمل الثوره دي تنظيم الضباط الاحرار. اللي اسس التنظيم ده ضابط اسمه جمال عبد الناصر. اهداف الثوره: القضاء على الفساد، تحرير مصر من الاحتلال البريطاني. مطالب الثوره من الملك فاروق: خد بالك، واحد، ان الملك فاروق يتنازل العرش لابنه فؤاد الثاني. اتنين، مغادره الملك فاروق البلاد. وافق الملك؟ ايوه وافق. ليه؟ عشان ادرك ان الجيش والشعب بيكرهوه، وكمان انجلترا او الانجليز تخلوا عنه. السؤال ده مهم وبيجي كتير. طيب دلوقتي المؤرخين اختلفوا في ايه؟ مس، ايوه قولي. هو لما الملك فاروق اتنزل عن العرش الابني اه. وغادر البلاد، أخد ابنه وهو كان طفل ولا سابه؟ لا، اخد ابنه. ما هو بعد طب هو كده يعني بقى، لما كان، ما هو عارف ان كده يعني لما خلاص. يكبر هيرجع؟ لا، هما كده يعني هما نقلوا المملكة لابنه عشان بعد كده يمسكها محمد نجيب. ما هما كانوا عارفين ان هو بعد كده هتبقى البلد جمهورية. تمام كده؟ او مش معقول هيسيب تمام. ابنه ويمشي.
تمام. ما هو عارف مم. كده ان خلاص كده ان كده المملكة انتهت، وابتدى عهد جديد بقى اللي هو الجمهورية. هي الموضوع كله كان مسألة وقت فقط، كان حاجات كده على الورق كده عشان يقدروا ان الدنيا تمشي زي ما هم عايزين بس. تمام. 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 يبقى عندي قلنا زي ما قلنا كده، اللي تنازل عن العرش لابنه احمد، لابنه احمد اللي هو فؤاد الثاني، وكان طفل، وغادروا البلاد في الساعة السادسة قبل اليوم 26 يوليو. عندي بقى المؤرخين هنا اختلفوا بالنسبة لرأيهم حول الثورة. تمام. ليه بقى؟ ناس قالت لك ان الثوره دي كانت مهمه جدا، وناس قالت لك لا، دي الثوره دي بادئه من زمان، ده مجرد تتويج لكل الثروات اللي قامت قبل كده في مصر. ازاي؟ اقول لك. اول حاجه، ان المؤرخين شافوا ان الحركه اللي حصلت دي خلت تدي قوه لحركات اخرى. يعني ايه؟ كان عندي دول كتير عربيه محتله في الوقت ده، وكانت كل الدول دي بالنسبه للناس المحتله كانت ضعيفه، ما كانش حد عنده القوه ان هو يسيطر على البلد زي ما عملوا كده في ثوره 23 يوليو ويمسك البلد كلها والجيش يمسكها. ما كانش، كانت صعبه جدا، كانت حاجه صعبه زي كده 6 اكتوبر. تمام كده اللي هو 73، كانت دي حاجه صعبه جدا. فاللي اتعمل في 23 يوليو 52 ده خلى الحركات التحريريه او الحركات الوطنيه في الاماكن الاخرى تديهم نوع من القوه ان هم ممكن يعملوا كده ويحرروا ايه بلادهم. ده كان راي. الرأي التاني بقى قال لك لا، ده من زمان الموضوع ده موجود، ايام ثورة 1919 وايام سعد زغلول وايام الثورة العربية. يعني ده مجرد تتويج او مجرد نهاية للثروات اللي قبل كده. تمام. دول رأيين انت لازم تبقى عارفهم، هنقولهم بقى دلوقتي. اختلفت الكتابات وتعددت الآراء حول 23 يوليو 52. يرى بعض المؤرخين انها تكتسب اهميه كبيره. ليه؟ لانها اثرت على اغلب الحركات التحرريه في المنطقه العربيه، لان اغلب المناطق كانت محتله، اللي هي المناطق العربيه كانت محتله بصفه خاصه وفي العالم بصفه عامه، واسهمت قادتها في تاسيس حركات دوليه زي ايه بقى؟ حركه عدم الانحياز. يعني ايه حركه عدم الانحياز؟ في الوقت ده كان في حاجه اسمها حرب بارده بين ايه؟ بين كتله شرقيه وكتله غربيه. ايه هي الكتله الشرقيه؟ اللي هي الاتحاد السوفيتي اللي هو اتفكك بعد كده وبقى روسيا، والكتله الغربيه اللي هي الولايات المتحده الامريكيه. فكان لا اما انت تبقى مع دوله، لا اما انت تبقى مع دوله. لما جت حصلت الثوره و... والقواد مسكوا مسكوا مصر على اساس ان هي جمهوريه، قالوا احنا مش عايزين نبقى مع دوله ولا عايزين نبقى مع دوله، احنا عايزين نبقى مع نفسينا. هو ده كلام اتقال بس ما حصلش يعني. تمام كده. لان احنا بعد كده هنتجه للاتحاد السوفيتي عشان ناخد منها سلاح. تمام. يبقى بس ده الكلام ده اللي انت لازم تعرفه كده زي ما هو مكتوب، ان هو قادتها في تأسيس حركات دولية زي ايه؟ حركة عدم الانحياز. يعني ايه عدم الانحياز؟ هو عدم الانحياز لأي من الكتلتين الشرقية والغربية. مين هي الكتلة الشرقية؟ الاتحاد السوفيتي اللي هو بعد كده بقى روسيا. ومين الكتلة الغربية؟ اللي هي الولايات المتحدة الأمريكية. تمام. نقول تاني عشان الناس ما تتوهش مني. يبقى اختلفت الآراء وتعددت حول ثورة 23 يوليو. إزاي؟ بعض المؤرخين بيشوف إن هي ليها أهمية كبيرة. ليه؟ عشان خلت الحركات التحررية عندها القوة، تمام كده، إن هي تحرر بلادها. وكمان ساهمت في تأسيس حركات دولية زي إيه؟ حركة عدم الانحياز والحياد الإيجابي. يعني إحنا ما نبقاش ولا مع أمريكا ولا مع روسيا، احنا نبقى في مع نفسينا كده. تمام كده. طب والرأي التاني قال لك بقى شافوا ان تأسيس وتنظيم الحركة دي وكان من زمان. تمام كده. كان مكمل نضال طويل بالنسبة لمين؟ للشعب المصري ضد الفساد والاحتلال منذ الثورة العربية وثورة 23 يوليو حتى في يوم ثورة 23 يوليو 52. رأيكم ايه بقى؟ مع الرأي الأولاني ولا الرأي التاني؟ عايز اسمع رأيكم. قولي يا يمنى. مع حضرتك يا مس. قولي يا حبيبتي، انت ايه رأيك؟ أنا مع الرأي التاني. صح، كلامك صح. تمام. مين تاني؟ مين تاني؟ تمام. ماشي يا احمد، اتفضل قول. الرأي التاني يا مس. تمام، الله يفتح عليك. تمام. طيب ايه بقى هي عوامل الثوره؟
6 حاجات لازم تبقى عارفهم. عوامل قيام الثورة لازم تبقى عارفهم كويس جدا، بيجي في الامتحان كتير جدا، 99% السؤال ده بيجي، السؤال ده مهم جدا. عوامل قيام ثورة 23 يوليو سنة 1952. 1. استمرار الاحتلال البريطاني، تمام كده. 2. هزيمة الجيش المصري في حرب فلسطين سنة 1948. 3. فساد النظام الملكي، تمام، بسبب الأسلحة الفاسدة اللي هي وردتها ساعة حرب فلسطين والرشاوي. 2. عدم وجود حياة ديمقراطية سليمة. 5. تدهور الحياة الاقتصادية في مصر، تمام كده، سوء الأحوال الاجتماعية. ما دام في حياة اقتصادية متدهورة أكيد هتبقى الأحوال الاجتماعية سيئة. يبقى عندي عوامل قيام الثورة 23 يوليو 1952. 1. استمرار الاحتلال البريطاني وتدخله في شؤون الداخلية لمصر. هزيمة الجيش المصري في حرب فلسطين 48. فساد النظام الملكي. عدم وجود حياة ديمقراطية سليمة. هنشوف دلوقتي الإقطاع وهنقول دلوقتي بالتفصيل. تدهور الحياة الاقتصادية لمصر. سوء الأحوال الاجتماعية. نسأل روان، ما سألناش روان. روان، حضرتك يا مس. إيه الأخبار يا روان؟ الحمد لله تمام. تمام. ممكن أعرف عوامل قيام ثورة 23 يوليو؟ استمرار واحد، الاستمرار الاحتلال البريطاني والتدخل في الشؤون الداخلية لمصر. بشؤون البلاد، تمام. 2. هزيمة الجيش المصري في حرب فلسطين 1948 ميلاديا. تمام، الله يفتح عليك. 3. فساد النظام الملكي. تمام. 4. أنا سامعاك. عدم عدم وجود حياة ديمقراطية ديمقراطية سليمة. سليمة. تمام. 5. تدهور الحياة الاقتصادية لمصر. 6. تمام. سوء الأحوال الاجتماعية. تمام، الله يفتح عليك. تمام. هناخد كل واحدة ونشرحوها، كل واحدة من دي بيجي عليها سؤال. كل واحدة من العوامل اللي احنا شايفينها دي بيجي عليها سؤال. يعني مثلا أول واحدة، استمرار الاحتلال البريطاني وتدخله في شؤون البلاد. فاكرين في الترم الأولاني لما راحت بريطانيا وحصرت الملك فاروق عشان تعين مصطفى النحاس؟ فاكرين الجزء ده؟ فده دليل على تدخل بريطانيا في شؤون مصر، تمام، بتقول نعين مين وما نعينش مين. يبقى عندي هنا اول حاجه استمرار الاحتلال البريطاني وتدخله في شؤون الداخليه لمصر. هيقول لك دلل. حيث قامت قوات الاحتلال البريطاني بحصار قصر عابدين سنة 1942 لإجبار الملك فاروق على تعيين مصطفى النحاس باشا رئيسا للحكومة. يعني إيه دلل؟ قول لي السبب، قول لي إيه اللي حصل علشان الاحتلال البريطاني اتدخل في شؤونه الداخلية. إيه اللي خلاك تقول كده؟ تمام؟ هقول له علشان بريطانيا حصرت قصر عابدين لإجبار الملك فاروق إن هو يعين مصطفى النحاس باشا. فاكرين عشان معاهدة 36؟ تمام كده. يبقى عندي أول حاجة استمرار الاحتلال البريطاني تدخله في شؤون البلاد. هيقول لي دلل. لم تحقق معاهدة 36 الاستقلال الحقيقي لمصر. هقول له ليه؟ هيقول لك عشان بريطانيا حصرت قصر عابدين في 42 وأجبرت الملك فاروق إن هو يعين مصطفى النحاس باشا رئيسا للحكومة. ده سؤال. ثاني سؤال، هزيمة الجيش المصري في حرب فلسطين بما تفسر. احنا طبعا عارفين حرب فلسطين والقصة بتاعتها، تمام كده، واحتلال إسرائيل ليها. هقول له ليه؟ طبعا 1. دعم الولايات المتحدة وبريطانيا لإسرائيل. 2. عدم استعداد الجيش المصري والعربي عسكريا، تمام. وفي حاجات تانية بس مش عليكم عشان ما لخبطلكوش الدنيا. يبقى عندي هزيمة الجيش المصري في حرب فلسطين 48. هيقول لي بما تفسر. السؤال ده ممكن، مش ممكن يجي، ده أكيد هيجي. أيوة يا يمنى، عايز تقولي حاجة؟ يمنى أنت رافعة إيدك، عايز تقولي حاجة؟ بغصب عني يا مس رفعتها. لا لا، عادي يا حبيبتي، عادي، مفيش مشكلة. تمام. يبقى عندي هزيمة الجيش المصري في حرب 48 بما تفسر. كلنا عارفين الإجابة. 1. دعم الولايات المتحدة الأمريكية وبريطانيا لإسرائيل. 2. عدم استعداد الجيش المصري، تمام، والعربي عسكريا للحرب، تمام. وفي أسباب كتير طبعا غير كده. يبقى نسأل الناس عشان ما نتوهش من بعض. آدم. آدم. أيوة يا ميس. أيوة يا آدم.
لم تحقق معاهدة 36 الاستقلال الحقيقي لمصر. دل. حيث قامت قوات الاحتلال البريطاني بحصار قصر عابدين سنة 42 لإجبار الملك فاروق على تعيين مصطفى النحاس باشا رئيس الحكومة. شكرا، الله يفتح عليك. ما افتكرتش التاريخ ما تكتبهوش، ما تكتبش اي تاريخ، ما تفتكرش التاريخ ما تكتبهوش. تمام كده. تاني حاجة، يوسف. نعم يا مس. هزيمة الجيش المصري في حرب فلسطين 48 بما تفسر. ده بسبب دعم الولايات المتحدة وبريطانيا، الولايات المتحدة الأمريكية وبريطانيا لإسرائيل. تمام، وايه تاني؟ واتنين، عدم استعداد الجيش المصري والعربي عسكريا. للحرب. تمام كده. تالت حاجة بقى، فساد النظام الملكي. ازاي؟ اول حاجة استبداد الملك فاروق بالحكم. تمام. تاني حاجة انتشار الرشاوي كما حدث في صفقة السلاح الفاسدة اللي هي حصلت في حرب فلسطين. تمام كده. يبقى عندي انتشار الرشاوي كما حدث في صفقة السلاح الفاسدة. لو انتوا بتتفرجوا على الافلام القديمة قوي قوي دي هتلاقي الموضوع ده موجود فيها. تمام. ما اعتقدش انكم بتتفرجوا على الافلام القديمة يعني. تمام. يبقى نقول تاني، عوامل قيام ثورة 23 يوليو سنة 1952 ست حاجات، كل حاجة فيهم بيجي عليها سؤال. واحد، استمرار الاحتلال البريطاني تدخله في شؤون البلاد. اثنين، هزيمة الجيش المصري في حرب فلسطين. ثلاثة، فساد النظام الملكي. ازاي؟ استبداد الملك فاروق بالحكم. اثنين، انتشار الرشاوي كما حدث في صفقة السلاح الفاسدة. ونسأل ندى. مع حضرتك. فساد النظام الملكي، دللي. حيث قامت قوات الاحتلال البريطاني بحصار قصر عابدين عام 1942 انت سامعاني يا ندى؟ سامعاني يا ندى؟ لإجبار استني بس. اه، سامعاني؟ سامع حضرتك. فساد اه، النظام الملكي، دللي ليه النظام الملكي كان فاسد. بسبب استبداد الملك فاروق بالحكم تمام. وانتشار الرشاوي كما ايوه، حدث في في صفقة الأسلحة الفاسدة. تمام. ماشي يا ندى، انا بشكرك. عندنا بعد كده عدم وجود حياة ديمقراطية سليمة. ليه بقى؟ بسبب خضوع مصر للاحتلال البريطاني. فساد النظام الملكي، كان في رشاوي وكان في بلاوي. فساد الأحزاب السياسية، برضو نفس الموضوع، كانوا بيدوروا بس على مصالحهم الشخصية دون النظر لمصالح مصر. تمام. يبقى عدم وجود حياة ديمقراطية بما تفسر. واحد، بسبب خضوع مصر للاحتلال البريطاني. اتنين، فساد النظام الملكي. تلاتة، فساد الأحزاب السياسية. تاني، يبقى عدم وجود حياة ديمقراطية سليمة يا أحمد. حضرتك يا مس. أيوة يا أحمد، عدم وجود حياة ديمقراطية سليمة ليه؟ بما تفسر. بسبب خضوع مصر للاحتلال البريطاني وفساد النظام الملكي فساد الأحزاب السياسية. الله يفتح عليك يا أحمد. خامس حاجة معانا، تدهور الحياة الاقتصادية. كان الوضع سيئا جدا. ليه؟ بيقول لك بعد معاهدة 36، لو انت فاكر كان في بند من بنودها ايه اللي بيحصل فيها؟ اللي احنا بنخدم مين؟ بريطانيا. تمام كده. ان مصر هتحط موانيها ومطاراتها تحت تصرف مين؟ بريطانيا. تمام كده. يبقى تدهور الحياة الاقتصادية لمصر، لو انت فاكر المعاهدة وبنودها، كان الوضع سيء جدا. ليه؟ بسبب معاهدة 36. ايه اللي حصل بقى فيها؟ لو انت فاكر ان في بند من بنود المعاهده بيقول ان مصر تحط موانيها ومطاراتها تحت تصرف مين؟ تحت تصرف بريطانيا. تمام كده. وان كل اموال المصريين كانت بتروح في خدمه ايه؟ بريطانيا ومين؟ وحلفائها. ماشي كده. طيب، وبيقول لك لو حصل اي حاجه، ولو في عايزين مثلا يرمموا يعملوا، مصر هي اللي تدفع. طيب، يبقى بسبب معاهدة 36، حيث جعلت مصر ميدانا لمعارك الحرب، حرب هي ملهاش فيها، واستنزف موارد مصر لخدمة بريطانيا وإيه؟ وحلفائها. في سؤال تاني بقى بيجي على ده، بيقول لك ما النتائج اللي ترتبت على إن مصر خلت نفسها ميدان لمعارك الحرب لخدمة بريطانيا؟ هتقول لك إيه بقى؟ أرهق الاقتصاد المصري، زاد معاناة أفراد الشعب المصري. يعني الفلوس بتاعة المصريين بتروح لصالح مين؟ بريطانيا.
عندهم حاجات عايزه تترمم بيعملوها، عندهم حاجه عايزه تتصلح بيعملوها. خلوا المواني بتاعتنا والمطارات بتاعتنا تحت تصرفهم، تمام كده. خلونا دخلنا حرب احنا ملناش فيها. يبقى هقول يقول لي هنا تدهور الحياه الاقتصاديه في مصر، هيقول لي بما تفسري تدهور الحياه الاقتصاديه في مصر، هقول له بسبب معاهده 36. ليه؟ جعلت مصر ميدانا لمعركه الحرب العالميه الثانيه، تمام كده. استنزفت موارد مصر لخدمة بريطانيا وإيه وحلفائها. طب إيه النتائج بقى اللي ترتبط على استنزاف موارد مصر لخدمة بريطانيا وحلفائها؟ ده سؤال تاني غير السؤال الأولاني. هقول له أدى إلى إرهاق الاقتصاد المصري، الفلوس اللي داخلة بريطانيا بتاخدها، تمام كده. اتنين، زاد معاناة أفراد الشعب المصري. طيب سوء الأحوال الاجتماعية، ما دام في سوء اقتصادي يبقى في اكيد في سوء احوال اجتماعي. ليه بقى؟ واحد، بسبب الصراعات السياسيه بين الاحزاب وظاهره الاقطاع، جعلت فئه صغيره تملك وتستبد. يعني ايه اقطاع؟ كان زمان كده في الوقت ده عندي اراضي زراعيه كتيره، كانت الاراضي الزراعيه الكتيره دي بيملكها واحد او اتنين او تلاته بس، والباقيين كلهم بيشتغلوا كعبيد، تمام كده، بقوت يومهم. فده كان اسمه ظاهره الاقطاع. انا عندي ارض كبيره وواسعه بس بيملكها شخص واحد فقط، بيشتغل عنده ناس كتير يا دوبك بلقمتهم او اقل من لقمتهم، تمام كده. فبيقول لك ظاهرة الإقطاع جعلت فئة صغيرة تملك حاجات كتير وتستبد، معاها فلوس معاها سلطة، فهي اللي بتقدر تتحكم، تمام كده. نقول تاني عشان الناس ما تتلخبطش. يبقى عندي عدم وجود حياة ديمقراطية سليمة، هقول له بسبب خضوع مصر للاحتلال البريطاني. 2، فساد النظام الملكي. 3، فساد الأحزاب السياسية. طيب هيقول لي بما تفسري تدهور الحياة الاقتصادية، هقول له بسبب معاهدة 36 خلت ان موارد مصر في خدمه بريطانيا وحلفائها. طب هيقول لي ما النتائج اللي ترتبط على استنزاف موارد مصر لخدمه بريطانيا وحلفائها؟ هقول له ارهاق الاقتصاد المصري ومعاناه افراد الشعب المصري. هيجي يقول لي سوء الاحوال الاجتماعيه، هقول له بسبب الصراعات السياسيه بين الاحزاب، ظاهره الاقطاع جعلت فئه صغيره تملك وتستبد. ونسال فاطمه. فاطمه فاطمه فاطمه، انت مش معانا ولا ايه؟ طب ندى، احنا سألنا ندى. يمنى ما سألتش يمنى. يمنى. مع حضرتك يا مس. ايوه انا قلت مش سامعيني. تدهور بما تفسري تدهور الحياة الاقتصادية لمصر. حيث أدى توقيع معاهدة 1936 إلى جعل مصر ميدانا لمعارك الحرب العالمية الثانية واستنزاف موارد مصر لخدمة بريطانيا وحلفائها، مما أدى ذلك إلى إرهاق الاقتصاد المصري، زيادة معاناة أفراد الشعب. الله يفتح عليك، انا بشكرك والله يا يمنى، بشكرك. روان. روان. نعم يا مس. يا مس. سوء الاحوال الاجتماعية بما تفسري. بسبب الصراعات السياسية بين الأحزاب وظاهرة الاقتطاع، صح؟ الاقتطاع الاقطاع. جعلت الاقتطاع جعلت فئة صغيرة تملك وتستبد. الله يفتح عليك. يبقى عندي هنا زي ما احنا قلنا. طيب زي ما احنا قلنا عوامل قيام ثورة 23 يوليو: 1، استمرار الاحتلال البريطاني. 2، هزيمة الجيش المصري في حرب فلسطين 48. فساد النظام الملكي. عدم وجود حياة ديمقراطية سليمة. تدهور الحياة الاقتصادية لمصر. سوء الأحوال الاجتماعية. دي عوامل قيام الثورة، احفظوها، ما عندكش حل تاني غير انك تحفظها، تمام، عشان تقدر بعد كده تحل اي سؤال يجي عليها. يبقى عوامل قيام الثورة 23 يوليو: 1، استمرار الاحتلال البريطاني وتدخله في الشؤون الداخلية لمصر. 2، هزيمة الجيش المصري في حرب فلسطين. 3، فساد النظام الملكي. عدم وجود حياة ديمقراطية سليمة. تدهور الحياة الاقتصادية لمصر. سوء الأحوال الاجتماعية، تمام كده. طيب ايه هي بقى أهداف الثورة؟ عندي 6 أهداف للثورة، اتحققوا كلهم؟ لا، ما اتحققوش كلهم. الثورة حققت اللي تقدر عليه، تمام كده. يبقى عندي أهداف الثورة 6، اتحققوا كلهم؟ لا، ما اتحققوش كلهم. هنقولوا ايه اللي اتحقق منهم بعد كده. طيب هما 6: 1،
القضاء على الاستعمار وأعوانه، كانوا عايزين يقضوا على الاستعمار وأعوانه. 2 القضاء على الإقطاع، عايزين الفقير يعيش زي الغني يعني. 3 القضاء على الاحتكار والسيطرة رأس المال على الحكم، نفس موضوع الإقطاع. إقامة جيش وطني قوي، إقامة العدالة الاجتماعية، إقامة حياة ديمقراطية سليمة. الثورة ما قدرتش تحقق كل أهدافها لكن حققت بعض منها. يبقى عندي أهداف الثورة، ما تتلخبطش، الله يكرمك. تمام، مش عايزة الناس تتلخبط. عوامل قيام الثورة، قلنا استمرار الاحتلال البريطاني وتدخله في شؤون البلاد الداخلية، هزيمة الجيش المصري، فساد النظام الملكي، عدم وجود حياة ديمقراطية، تدهور الحياة الاقتصادية، سوء الأحوال الاجتماعية. دي عوامل قيام الثورة. طب أهدافها ايه اللي الثورة قامت عشانه؟ 1 القضاء على الاستعمار وأعوانه، تمام. القضاء على الإقطاع، ماشي. القضاء على الاحتكار والسيطرة رأس المال على الحكم، تمام. إقامة جيش وطني قوي، إقامة العدالة الاجتماعية، إقامة حياة ديمقراطية سليمة. تمام. نسأل 2 بس يا آدم، قول لي 2 كده يا آدم. آدم، آدم. أيوة يا ميس. أيوه يا آدم. القضاء أي- أعمار وأعوان، والقضاء على الإقطاع. تمام، الله يفتح عليك. فاطمة. أيوة مس. ايوه فاطمه، ندهت عليك كده ما سمعتنيش. تمام، قولي 2 تاني. إقامة جيش وطني قوي وقضاء على احتكار والسيطرة رأس المال على حكم. الله يفتح عليك. يوسف. إقامة العدالة الاجتماعية وإقامة حياة ديمقراطية سليمة. تمام تمام، الله يفتح عليك. هنقول بسرعه كده عشان الميت هيقفل وهنكمل. تمام. يبقى عندي اول حاجه ثوره 23 يوليو 52. ايوه فاطمه، عايز تقولي حاجه؟ هاي مس، انتي حضرتك ممكن تبقي تقفلي الحصة أو نبقى نطلع من الحصة قبل ما تقفل خالص ونبقى نخش على نفس اللينك ونكمل عادي. تمام تمام. طيب نقول الجزء ده ونطلع من الحصه زي ما قالت ونرجعوا تاني، مفيش مشكله. يبقى عندي ثورة 23 يوليو سنة 1952. قام بيها مين؟ الضباط الحرار. تمام كده. أسسها مين؟ جمال عبد الناصر. أهداف الثورة: القضاء على الفساد، تحرير مصر من الاحتلال البريطاني. أحداث الثورة زي ما قلنا 23 سنة 52. واللي ذاع البيان محمد أنور السادات وكان باسم محمد نجيب. مطالب الثورة: تنازل بالنسبة للملك فاروق، التنازل عن عرش لابنه أحمد، مغادرة البلاد قبل الساعة 6. وافق فاروق ليه؟ لأنه أدرك إن الجيش والشعب بيكرهوه. اختلفت الآراء زي ما قلنا. تمام؟ طب عوامل قيام الثورة: عندي استمرار الاحتلال البريطاني وتدخله في شؤون الداخلية لمصر، هزيمة الجيش المصري في حرب فلسطين 48، فساد النظام الملكي، عدم وجود حياة ديمقراطية سليمة، تدهور الحياة الاقتصادية لمصر، سوء الأحوال الاجتماعية. وكل واحد من دول بيجي عليه سؤال. أهداف الثورة بقى: القضاء على الاستعمار وأعوانه، القضاء على الإقطاع، القضاء على الاحتكار، إقامة جيش قوي، إقامة العدالة الاجتماعية، وإقامة حياة ديمقراطية سليمة. تمام، أنا هقفل الميت ونجرب نخش على نفس اللينك زي ما فاطمة قالت. تمام كده يا شباب؟ تمام يا مس. تمام.